مرحبا. معك سماح يا عمري. اشتقت لكم والله. ايش تستخدم لبشرتك؟ ما الأسئلة؟ أذوق أشياء. لا بدي أذوقها، أذوق ال Pringles اللي على الأفوكادو. تعرف إذا هذا الإشي زاكي ولا لا. شو ال highlighter أوفرا؟ اسمعوا، في عندي box هون كثير كبير فيه كل الأشياء الطيبة، roll-ups ومش roll-ups و Pringles على طعم الأفوكادو. ما فوقات. اي عندك. خايفة ما يكونش زاكي. تعال نذوق. بس حبيت كيف حاطينه بهاي العلبة. صار مطول اظافرك. طيب تعال نذوق مع بعض، تعال نشوف اذا زاكي ولا لا. Wow wow wow. على فكرة رهيب رهيب. شي مرة حدا جربه؟ طعم الافوكادو. Wow wow. حبيت. أهفتي أهفتي أهفتي. مش فاهمة كيف مشهور هيك منظر، مش عارفة يا عمري، اسألي حالك. تعال نشوف. قالوا لي هذا الاشي كثير حامض. شي مرة حدا جربه؟ أنا أجرب معكم أشياء على ال live، مش عارفة، أول مرة وصلني هيك box كبير وحابة أجربه. إيش هاد؟ اكتبوا لي إيش هاد. أنت بالبلاد؟ طلعيني عويلك بترجاكي. Guys، شو هاد يطلع يعوي؟ إذا بدكم أطلعه حطوا رقم 1. هل هذا الاشي زاكي؟ يعني انتم عقلكم اطالعوا تهبلوا. تعال. ليه ما بدوش يطلع؟ هيا طلع. استنوا تعال نشوف. Thank you على الهدايا. ايش هذا الاشي الحامض؟ Wow، بس زاكي. زاكي. وين خطيبك؟ طب هاد جربتوه شي مرة؟ هاد جربتوه؟ هاري أعمل معكم box تجارب. يلا بنذوق. في طعمات apple ومش apple، بس خايفة. استنوا يا امي، ايش هاد؟ ايش يعني هاد؟ استنوا، ايش هاي حبة؟ بينفع حدا يشرح لي ايش هاد؟ مش فاهمة. ايش هاد؟ كسروا اسناني، كسروا اسناني. لا لا لا، ما حبيت. في بودرة معه. استنوا، ما احمرني. لكن هذا بغطوه مع الملح، وانا الحمارة اكلته بلا ملح. عارفة حالي حمارة بس شو. استنوا استنوا، هسه فهمت هذا لشو لازم اغطه، صح؟ يعني الحسه واغطه بنص الملح كيلو. هاي، في حدا بال live تبعي انا كتير بحبه. استنوا، عم بيكتبوا لي بالهدوات ايش اعمل. لازم الحسها واحط. طيب okay، مش ملح، يمكن حلو. تعالوا نشوف. مش عارف شو بدي اعمل، استنوا. تعال نشوف. Wow، صراحة زاكي، صراحة زاكي. مش عارفة إذا هيك بعملوه، بس عن جد زاكي. حبيت. صار وين ساكنة؟ بحيفا. حبي أنا هيك كنت آكل. بتعرفوا كنتوا تاكلوا بالمدرسة دقة؟ بموت على شيء اسمه دقة مع مرق عوف، ماجي ومش ماجي.